خوتي المغاربه، معكم تكون على خير وبخير. ريال مدريد لعبات مع بينيفيكا وربحات ب1-0، وماركا فينيسيوس هدف عالمي. وفينيسيوس مني ماركا داك البيت مشى كيحتفل قدام الجمهور ديال بينيفيكا، وقعوا احداث. وبينيفيكا فينيسيوس كيقول لك فينيسيوس تعرض للعنصريه، وفينيسيوس ديما كيوقع له هاد المشاكل هذا. فينيسيوس خصو من يبقى يماركي ما يحاولش يستفز الجمهور، اي جمهور يماركي عليه ما يستفزوش باش يرتاح، وما بقاش يكثر الهضرة مع الحكم ويدير الاحتجاجات وداك الشيء، حيت لاعب كبير ما خصكش تقديها في هاد الشيء وما تديهاش في هاد الشيء هذا كامل باش تطور راسك. وفينيسيوس لاعب كبير خصو غيبقى يلعب وما يديهاش في الجمهور، ومازال فينيسيوس يلعب ويعطي مزيان. فينيسيوس راه لاعب كبير، خصو غير ما يبقاش يهضر مع الحكم ويديها في اللعب ديالو، ما يتسوق لحتى حاجه. وتحياتي اخوتي المغاربه.